والدي من أهل الكوت. أبويا ما مثقف، بس متدين، بس مو متدين رجعي. كان يحبني كلش هواية، يشعر السعادة بي، بس خطية هو من مثلا من يروح يتسوق لبغداد يقول على قصة سعيدة دا أشتري، لكن وإذا بالدرب غرقت الهاي، ولا كأنما أبقى أني عنده كأنما شمعة. ليش؟ هم ما تدري، ما تدري. العاطفة الأبوية. طيب. يعني مو أني، مو احنا اربع خوات. زين، هاي اختي حبيبه هسه بلندن، اكبر مني 3 سنين، اول شيوعية بالعراق. اول وحده انسجنت بالعراق ويا الرفيق فهد هي اختي حبيبه. ولا زالت على قيد الحياة؟ ها، رائعه. يعني عمرها الآن بال 97 هيك شيء. اي. زوجة حسقي القوجمان اللي كان يكتب بالصحة.